السلام عليكم شباب، فيديو جديد. في فيديو اليوم يا شباب طبعا ما عندي اي فكره صراحه. عندي 460 كوينز مثل ما تشوفون يا شباب، واليوم اثنين وما ادري ايش نزلت اللعبه. كنت بالامتحان من الصبح وظليت نايم وهسه توني قعدت، واليوم بالمناسبه هذا اخير امتحان خلصنا واخيرا من الثالث متوسط ان شاء الله. فيا شباب هسه راح ادخل على الباكجات واشوف شو منزلين اللعبه، شنو من باكجات، وراح افتح. طبعا والله ما ادري، بس عندي 400 كوينز وراح افتح باكجات، راح افجر الدنيا ب 400 كوينز، راح اطلع اقوى لعبه ب 400 كوينز. اوكي يو اندرستاند يو اندرستاند. طبعا شباب اضغطوا زر اللايك واشتركوا بالقناه. ادري ما حد يشترك، ادري اشترك بالقناه احسن لك، نصيحه لله اشترك بالقناه، لان اذا ما اشتركت بالقناه دير بالك مني. هاي نصيحة يعني مقدمة، دير بالك مني. المهم اشترك بالقناة واضغط زر اللايك وبس يا شباب. ندخل الآن مثل ما تشوفون قدامكم على الباكجات ونشوف شكو ماكو يا شباب. اوكي طبعا شباب هذا مدرب مدري شنو منزلينه جديد، ما ادري شنو صراحة. خلينا نشوف اول شيء، خلينا نشوف هذا شنو. المهم هاي مكتوب ايطاليا، شوف شلون يعني اني يسموني احمد انجلش، ما حد يقدر لي باللغة الانجليزية. بس خلي يفتح لنا الصور. اوكي طبعا ارخص ارخص شيء ب 500. خلينا نشوف شنو هذا ال 500. اوكي شباب واخيرا فتحنا الصور مثل ما تشوفون. طبعا شباب هذا باكيج ايطاليا. طبعا انا ما احب ايطاليا، لا مو لان ما عندي 500 1500 كوينز، لا ابدا، بس انا ما احب منتخب ايطاليا. وبلجيكا همين اللاعبون جدا سيئين وزباله، ما مو شيء. عندي هذا المدرب اول مره اشوف وجهه سكيب. عندي بيكن باور يا شباب، احمد انجلش بيكن باور. خلينا نشوف شنو حبشكلات المدرب، شنو اسلوبه. اوكي نشوف المدرب يلعب على اسلوب لونج بول ما ادري شنو، فكرات الطويله اتوقعها. اي اوكي الكرات الطويله. انا ما اهتم بهذا الاسلوب صراحه، اي دونت كير، غير مهتم. خلينا نشوف المدرب الثاني اللي هو يوهان كرويف. طبعا ندخل على المدرب يا شباب ونشوف شنو يلعب على اسلوب وايت ما ادري ويلعب على اسلوب الاستحواذ همين، يعني يلعب على اسلوبين. والله صراحة المدرب جيد، بس انا ما العب على اسلوب الاستحواذ، العب على اسلوب كوك كاونتر اللي هو هذا المرتدات يا شباب، اللي هو هذا الاسلوب مثل ما مأشر لكم. فهمين سكيب. طبعا يا شباب ادري قاعد تسمعون اصوات غريبه، اسوي ما ادري شنو، بس سامحوني لان المايك يعني يلتقط كل شيء صراحه. المهم هذا باكج هالاند، ما غير مهتم. هذا المدرب خلينا نشوف ايش عنده ما عنده. امين او اسلوب كاونتر واسلوب لونج بول. والله صراحة الاساليب جدا بيرفكتيشن، وعنده يعني هاي مدري شنو هاي المهارات. صراحة انا ما ادري شنو هذا السوالف بس والله صراحة احتمال اشتري هذا المدرب. وبعد ايش عندنا يا شباب؟ عندنا هذا اللاعب يا شباب ب 500 كوينز، يوصل يعني صراحة يوصل. انا عندي المدرب مالي يوصل تقريبا عندي 101 او 102، وجول بوشر يعني مهاجم صريح يا شباب. طبعا طاقاته مثل ما تشوفون يعني طبعا راح تكون فينش عالي ومن هالسوالف هاي. اوكي وعنده هاي شوتينج وما ادري شنو. والله صراحة يا شباب ودبل تاتش وسكور مو المهم يعني مهارات عنده بيرفكتيشن. يعني حاير بين هذا اللاعب وبين المدرب. طبعا اليوم ميسي ما احبه انا، مو لان ما عندي سعره هو ونيمار، بس انا ما اريدهم يعني، مو لان ما عندي سعرهم. اوكي يا شباب. طبعا يا شباب اريد اسالكم سؤال. طبعا انا صراحه قلت لكم اني اصرف وما ادري شنو كذي، والله ما اصرف. انا صار لي ما ادري كم شهر مجمع ذني الكوينزات، فما راح اصرفها صراحه. راح اخيركم بين خيارين، اللي هو هل اشتري هذا المدرب واجرب واسوي فيديو واجرب لكم اياه، ولا اشتري هذا اللاعب واسوي فيديو واجرب لكم اياه. اكتبوا لي بالتعليقات. صراحه هذا الفيديو ما راح افتح الكونزات، انا صراحه اعطيكم صريح العباره، انا بخيل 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 بخيل. اوكي يلا جود باي. ولا تنسون تكتبوا لي بالتعليقات هذا اخذ لو اخذ هذا. اوكي يا شباب. او تريدون افتح باكيجات، طبعا عندي 500 كوينز افتح الاف الباكيجات، فانتوا اختاروا بكيفكم. وبس طفي الفيديو.